صوت الرسول صلى الله عليه وسلم. صوت الرسول يجلجل في جو مكة يرسل قرآن ربي قارئا ومناديا هل تعقل. هذا كتاب هداية رب الجلالة منزل، آياته تترى على قلب النبي وتفعل صلى الله عليه وسلم. وبه استنارت عصبة قامت تشيد وتعمل، من باطل ترمي به وبنوره يحيا أولو الألباب. وحضارة ما أن لها في أفقنا ند سلو، فجهادهم عالي الذرى وبناؤهم متأثل. يا مسلمون ألا اقبلوا نحو الرسول وهللوا صلى الله عليه وسلم لتحكموا شرع الهدى فالأرض منه تنهل. اسقوا العطاش مرامهم فهم بهذا يمتلوا، ولوحده ري النعيم ودونه لا تأملوا. وإذا اكفهرت غبرة، دلوني وين نروح إذا جاء الغبار والدنيا اسودت وظلمت، وين نروح؟ وإذا اكفهرت غبرة واسود جو ممحل، وإذا اضمحلت خضرة قد زال عنها آمل، أو أقفرت من بلدة قد غاب عنها سائل، لا تبحثوا عن غيره كلا عداه قولوا.